قناة اليوتيوب يا كبير. وحش ولا؟ اهلا وسهلا فيك يا كبير عندي بال channel. اليوم بدنا نحضر فيديوهات ظريفة، سيارات، fails، ما بعرف، نكت، فيديوهات مهضومة جمعت لكم اياها انا، رح نعمل reaction عليها سوا ونحضرها سوا، وصدقوني الفيديو كتير بيعقد حيكون وحتحبوا ال reactions مع شوية memes واختلاط، يعني شوية يعني فيديو entertainment ومنيح حلو. okay صدقني ما رح تندم، احضر الفيديو للاخر. okay واكيد اعمل like و subscribe اول ما تبلش، ويلا خلينا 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 نفوت نحضر الفيديو. okay طب ليش؟ طب ليش؟ طب لا، ليه بدك تشتري فان خيي وبدك ليش؟ الله يهدي. اذا معك فان انت تطلع معك ركاب، شغلتك تاخذ وتجي تاكسي، انت تاكسي. اشتري سيارة drift، جمع شوية مصاري، جيب BM شفط فيها ليبون. هذا الانسان اللي معه بيكانتو عم بفوت الكوع فيه هيك للبيكانتو خيي. اذا معي BM وواحد معه بيكانتو عم بشفط فيها قدامي هيك بيع على ال BM. حل عني خيي، مش مضطر ابدا، مش مضطر ابدا. طب عن جد ليش؟ ليش؟ ما معك FJ Cruiser خيي، اطلع فيه على الصحراء، اطلع فيه على البر خيي، اطلع فيه فز نط عربش. ليه بدك تعمل drift ب FJ Cruiser؟ طب تفضل اخر شي معلم بحطه على الفيسبوك وبيحط لك اياه سعر خيالي معلم، وبيقول لك ما كان مع دكتور، كان مع دكتور نهفي. شوف تفضل شو عمل فيه. تفضل معك FJ Cruiser يا اخي، ليش؟ ليش؟ هيك بده يكون كسر الازاز، مش تسحبوا حجر تقول انكسر من ال bass على الفيديو بتكسر. معلم بس بدك تحكي بال bass والاصوات، يعني اقوى bass من عنا بلبنان كله، بس قرب اسمع لي احكي. شو هاد؟ ولك الشاسيه انطاج، ولك الشاسيه تبع السيارة انبعج يا man، ما شو ها؟ وهلا عم بفرجيك انه انكسر القزاز، يعني شوف، يعني انا اذا بدي ركب speaker او bass ما بروح لعندك صراحة يعني. الله يا الله، هذا جنون، هذا جنون، هذا جنون، هذا مش شوفرية، هذا حظ. يعني انت حظك حلو انه دولابك ما لقط على الزفت وبرمت فيك 7000 برمي وطقت رقبتك انت وعم بتسوق، يعني هاي هذا حظ. هذه الهجولة وقصة الهجولة وال drift، هذا مو drift، هذا حظ يا اخي، يا اخي شوف. لك لك السيارة ما في control، السيارة رايحة، يعني اذا لحق ولقط دولابك على الارض انت راح، خلص انتهى مشوارك، انتهى يا حبيبي. ما شاء الله مرسيدس تفحط، يعني مش عارف ايش في، ما في شيء غلط بالفيديو يعني عادي، مرسيدس عم تفحط وما شاء الله ليك عم بتفحط منيح كمان ما شاء الله، نازل دعك بق بق بق، نازل فيها دعك لدعسة البنزين. Put some gas in that motherfucker, man. لا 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 bro، تخيل معك Mustang خيي 8 سلندر ومفكر حالك طرزان معلم، ويجي راعي pick up يعمل فيك هالعمل ويصورك وينزلك على الانستغرام. يعني شفتوا شفتوا روح بيع يا اخي، تفضل. لا لا لا، تعالوا هني، تعالوا هني، بديش داخل، هذه المفاجأة الكبرى. يا اخي تفضل. راح راح راح. طب كيف يا عمي؟ كيف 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 متحكم فيه عدولبين؟ كيف؟ راح. عادي داخل يصف بال parking، يعني انت شو عندك؟ شو مشكلتك انت؟ عادي داخل يصف الزلمه، عادي جدا الموضوع. تفضل طيب. بلا بلا، شو الزاوية الحرجة، شوف. صف صف السيارة عادي عدولبين. ليك شوف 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 التوازن، شوف التوازن يا عمي. لو ماشي بقول واحد، بس صافف صافف السيارة. والله جنون. قانون الجاذبية اللي درسناه طلع كذب. نعم 100%، 100%. نرجع. ما شاء الله ما شاء الله. انت ايش فيك؟ انت ايش فيك؟ ويجيك واحد راسه مربع يقول لك ليش اشتريت الانترا؟ شو خص الالانترا وشو يعني؟ هسه بجيب لك انا بيكانتو موديل، هيدي البيكاتشو موديل 2005 بسوي لك الحركه. انتو راعي السيارات اللي بتشد من قدام، راعي الهيونداي والكيا وهذول السيارات الصغيره، هذول السيارات الالعاب ال Hot Wheels. انت بتيجي بتحط فريم ايد وتفوت الكوع، مفكر حالك زلمه يعني. هذا مو drift، هذا اسمه تشحيط. لا يعني يا ريت ما روح بيع للإيلانترا يعني، معلش معك سيارة 1.8 قنينة مي لتر، عرفت كيف؟ 1.8 لتر، 3 سلندر، 4 سلندر. يعني عرفت؟ يعني عادي بتدعس دعسة بنزين 5 ايام تاخذ معك لتوصل 100. يعني حتى لو معك إيلانترا حقها 30,000 دولار، يعني هاي مش رخيصة. عرفت كيف؟ طول بالك. معلم ما صار كل واحد بحط فرد على خصره بصير زلمه. اسمع شو ابوك عطاك 100 دولار، قال لك روح غسل السيارة، قص شعرك، تمام، وجيب اغراض للبيت ورد الباقي. لك بين الزلم ما تحكي وعلى خصرك فرد تركي، لك بين الزلم ما تحكي وعلى خصرك فرد تركي. شو حرقت 100 دولار مزورة؟ مش فاهم انا يعني. لو رحت غسلت هالسيارة بال100 دولار تبعك ما كانش افضل يا استاذ بودي؟ اخذت المطب من اليمين وشفت اللي وراك يقلدوك. Yo, Tego Calderón. Don Omar. Ready. ما بعرف شو خصها بالسيارات يعني، ما فهمت، ما بعرف شو جايب الفيديو لهون، بس فتنا بال صاحبك لما يشوف لفه ويحكي لك رح اوريك احلى تشحيط بحياتي. ليك نصيحة من اخوك لاخوك، من اخوي لاخوه، okay؟ نصيحة بس، صاحبك يقول لك شوف هذه التشحيطة، وقفه، امسك راسه هيك وطفي السيارة ونزله من السيارة. بس يقول لك شوف هذه التفحيطة، امسك له راسه هيك ونزله من السيارة دغري، لانه راح يو السيارة راح. بتحس شركة المرسيدس صارت عم تتمسخر على العالم، يعني كانت تعمل سيارات مثل المرسيدس ال six wheel، يلا طيب دبابة معلم، ليك شو عم تعمل اسا؟ سيارات عم ترقص. تخيل ماشي خيي وتلاقي 3 سيارات مرسيدس على الإشارة الحمراء عم يرقصوا حاطين موسيقى. نعم نعم، عبيت مي للمساحات انا بعد 5 ثواني. ليش؟ ما بعرف، ما بعرف شو تغير بميكانيك السيارة، ما بعرف، بس انا بدي اجربها اذا تغير شيء يعني. اسمعوا اسمعوا اسمعوا، انا ما انا توقعت انه السيارة تطلع، بس ما شفت هذا. شو؟ ويجيك واحد يا اخي بيشتري تسلا اخر شيء. طيب ما شوف يا زلمه، شوف يا زلمه، قلبي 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 الصغير لا يتحمل. اسمع الطرب، اسمع. يمكن صار معي انحياط عصبي براسي، ما بعرف شو هو هالمرض، بس سعدين الصوت يا زلمه، سعدين الصوت. طلعوني من هذا الفيديو، انشنشت رقبتي. واو! ولك كيف؟ ولك كيف؟ شوف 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 شوف، ولك وين؟ لك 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 ضربت، ولك كيف ضربت؟ ولك كيف؟ لا هذا مجنون، هذا ما هذا مجنون. انا راح انهي الفيديو هون، اعملوا like subscribe اشتركوا بالقناة، دوروا لي على اسم هذا الشوفير واعطوه تحية من عندي. بدي اروح اسوي له follow، بدي اروح اعمل له هيك. شو هذا؟ هذا شوفير مش راعي الانترا تحط فراميد. شوف سويها هذه الحركة، سويها. اعملوا like subscribe، بشوفكم بفيديو جديد ان شاء الله.